السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد، يعني التكمله ديال او بيان لا فيسكاليتي دي زونتربريز، بالخصوص الشابتر ديال الياس. الفيديو اللي فات شفنا كيفاش كنتريتيو لي شارج ديال او نيفو ديال الياس، دونك لي شارج كلاسيس. دابا غنشوفوا لي برودوي. دونك كما كنقول ديما مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. اللي عنده شي تساؤل، شي حاجه شي حاجه مبهمه ما مفهوماش، تواصل معايا في واتساب ولا الايميل ولا في القناه ديالي، وبيان اسمحوا لي في باج فيسبوك. وما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس. اللي عنده شي اضافه ولا شي حاجه يزيدها، الا بان ليه شي خطا شي ايرور ولا شي حاجه يعني تواصل معايا. ما تنساوش واحد العواد الخير. دونك نمشيو دابا لي برودوي. Donc, en général, les produits sont imposables à l'IS. Ça veut dire imposable يعني ما عندهم حتى شي إشكال، ما فيهمش مشكل إلا بعض الحالات. ماشي بحال لي شارج كاين بزاف ديال لي ليميت، شحال من كاين فيها صداع بزاف. بالنسبة لي برودوي لا، كاين بعض الحالات بسيطة اللي كنتريتيوها. دونك كنبداو بلي برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني الشيفر دافير اور تاكس اكسيتيرا، لي فونت اكسيتيرا، كاملين امبوزابل 100%. ملي كنقول امبوزابل 100% سا فو دير غيان سيني ما فيهمش مشكل الا ما احترموش الشروط. اشنو هما الشروط؟ دوك لي كونديسيون اللي شفنا في لي شارج هما كينطبقوا على لي برودوي: la causalité, la constatation comptable, l'incidence sur le patrimoine, le rattachement à l'exercice, la justification, etc. C'est bon. نمشيو دابا لي برودوي فينونسي حتى هما امبوزابل 100% تقريبا، صوف لي ديفيدون او بيان لي برودوي دو بارتيسيباسيون. هاد لي ديفيدون هادو نعطيكم مثال. ملي باغ اكزومبل الشركه ديالي انايا فيها 4 الناس، واحد السيد اخر بغى يدخل شريك مع الشركه، شرا من عندنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون اسهم باش يكون شريك. دونك ملي ولا دابا شريك عندنا في الشركه، دونك اش غنديرو حنا كشركه في الاخر العام؟ كانوا يعني كان كيجينا واحد لي بينيفيس كنريبارتيو على لي زاسوسيي ديال الشركه، كل واحد كياخذ حقه. سي بون، هادشي كاين في الكونطابيليتي دو سوسيتي، لافيكاسيون دو اكسيتيرا. دونك هاد الديفيدوند هذا علاش هو اكزونيري؟ باش نرجع لك واش هو الديفيدوند هو داكشي اللي كياخذ كل اسوسي. سي بون، هو بحال قلتي التدويره ديال كل اسوسي ديال العام، الخلاص ديال كل عام. دونك علاش اكزونيرو بيان، علاش ماشي امبوزابل هو، علاش معفي من الياس؟ حيتاش ديجا هو فيه واحد الضريبه دازت كتسمى تي بي ا. غيعرفوها الناس اللي قراو الكونطا دو سوسيتي. واحد التي بي ا ديال 15% جو كخوا، الا باقي نفس لوطو ما تغيرش. واحد 15% ديال تي بي ا كتحسب عليها في ديفيدوند كوم امبو. هاد دونك ملي كنجيو حنا في لي او نيفو ديال ليس، ميمكنش باقي نزيدو تاني طوطو اخر ديال ليس باش تكون دوبل تاكساسيون، سنتفاداو الدوبل تاكساسيون. دونك ديفيدوند او بيان لي برودوي دو بارتيسيباسيون اكزونيري. شنو هي اكزونيري؟ دونك كنديرو في ديديكسيون، كنديرو في ديديكسيون. نمشيو لي زانتيري غوسو سور كونت بلوكي، او بيان كيتسماو لي زانتيري دي ريفوني فيكس، او بيان دي برودوي دو ريفوني فيكس اكسيتيرا بحال هكا. هاد لي زانتيري هادو فيهم واحد لا غوتوني على السوق ديال 20%. اش كتعني غوتوني على السوق 20%؟ هي واحد الكريدي دامبو. دونك حنا خصنا نقصوه من لامبو ديالنا. دونك انا ملي كيكون عندي لانتيري هادي غوسو، ملي كنتلقى هاد لانتيري غوسو سي كونط بلوكو بيان لانتيري دو ريفوني فيكس، خصني نحسب كندير 20% من داك المونطو. في الاخر ديال التمرين كامل فاش غنخلص انا لياس للدوله، خصني نقص من هذاك الغوتوني على السوق، كنقص منو داك الحيداش ديالي، كنقصها باش ما نخلصهاش انايا. سي بون، كتكون معفيه هي من الضريبه. الاشكال فين كاين هو دابا متفقين في الاخر ديال ليكزارسيس ديالي. دونك ملي غنخلص انا لامبو ديالي، ضروري خصني نقص اش الغلوني على السورس، حيت القاعده كتقول لامبو دو. فاش غندير لامبو دو غنخلصها شنو تعني امبو دو؟ داكشي اللي غنخلص. سي بون، ولا لياس دو اللي غنخلص تساوي اش هي لياس اللي حسبت ناقص الغتوني على السوق.
ou bien كتسمى الكريدون متفقين. سي بون. دابا او نيفو ديال الطابلو ديالي انايا، او نيفو ديال التريتمون ديال الشراء ديال برودوي، كيقول لك اودي راه هاد لانتيغي روسو سيغ كونط بلوكي واحد المونطون. انا غنشوف واش ديزولي غنشوف واش تكونطابيليزات يعني بالمونطون بروت اولا بالمونطون نت. الا كانت تكونطابيليزات بالمونطون بروت داكشي اللي بغينا. سي بون، حيتاش تكونطابيليزات بالمونطون بروت في لا كونطابيليتي، دونك انا غنقص الغوتوني على السوق ديالي في الاخر. دونك عادي، داك كاينه يعني كاينه واحد البورسونتاج ديال واحد البورسونتاج اللي كاين محسوبه، ندير بغيت فوا لوطو الغوتوني على السوق كنقصها في الاخر. المشكل فين كاين هو الا تكونطابيليزات اون نت. نعطيكم مثال ديال 12000 درهم. 12000 درهم هو المونطون بروت، والنت هو 10000 درهم. دونك 2000 هي اش هي الغوتوني على السوق ديال 20%. اي باغ اكزومبل اونتر بارونتيز باش تفهم، الا قال لي سي زانتيري كونطابيليزي اون مونطون بروت 12000 درهم، دونك غير ناسينا او نيفو ديال الطابلو ديال التيرميناسيون دو ريزولتا غنشوفو باقي على الطابلو غير ناسيني عليه. ولكن ملي كيقول لي لي زانتيري يعني سون كونطابيليزي اون مونطون نت عطاني 10000 درهم، اش غندير انايا؟ خصني انا نرجعو بغوت. باش غنرجعو بغوت انا ديجا يعني في لي برودوي زدت 10000 درهم و نيفو كونطابل زدت 10000 درهم، ايوا خصني نكمل ليه شحال خصني باش نكمل نوصل للبغوت اللي هو 2000 اللي هو داك الغوتوني على السوق. خصني نرجعو. كيفاش غنرجعو؟ كندير ليه ريانتيغراسيون. اش كندير؟ كندير النت ديك 10000 درهم مقسوم على واحد ناقص 20% ديال الغوتوني على السوق، كيعطيني 0.8. الكل فوق 20% ديال البورسونتاج ديال الغوتوني على السوق كيعطيني 2000 هي اللي كنغيانتيغيها. باش ملي غنجيو حنا في لا كونطابيليتي ديالنا غنلقى 10000 كونطابيليزات، زيد عليها ديك 2000 اللي زدتها دابا في ريانتيغراسيون غتولي اش 12000 درهم. دونك هاد 12000 درهم هي اللي دابا غندخل الضريبه باش اش في الاخر نقص ديك 20%. وبيان ديك 2000 درهم في الاخر غنقصها في لامبو. سي بون، حيتاش هي غتنقص في لافان، ما غاش نقصها جوج مرات. هذا هو الفرق بين البغوت والنت. الا كان البغوت كتنقص مره واحده في الالافان، الا كانت النت كتنقص جوج المرات. دونك خصني ما نخليهاش تنقص جوج المرات، خصني نرجع المونطون ديال لانتيري يكون بغوت. لي برودوي نون كورون ما فيهمش مشكل الى احترم الشروط. عندي واحد الكا بارتيكولير في الحاله ملي قلنا الى عقلتو في لا بريم داسيرونس في يعني تأمين الحياة. إلا كان بروفي كنهضر لا بريم au niveau ديال الشهر، إلا كان ديك لا بريم متعلقة ديك لاسيرونس متعلقة au profit de l'entreprise ou bien à la tête de dirigeant، دونك ديك لا بريم كندير لها ريانتيغري. اي بالنسبة إلا كانت au profit de personnel غير ناسيونالي عادية. ولكن في الحالة ديال الموت ديال داك اللي درنا عليه تأمين الحياة، داك الشخص اللي درنا ليه تأمين الحياة، إلا كان يعني au profit de dirigeant ou bien à la tête de l'entreprise، ديك لانديمنيتي اللي خدينا حيتاش ملي كيموت لونتربريز او بيان لاسيرونس كتعطينا واحد لانديمنيتي، واحد التعويض على ديك الخساره. دونك داك التعويض ديك لانديمنيتي كنغيانتيغريها. سي بون، كنغيانتيغريها و كنقص وكندير في لي ديديكسيون، كندير لي سون دي بريم فيرسي. علاش؟ حيتاش ديما كندير لهم ريانتيغري. خص او نيفو ملي كيموت خصني بحال هكا ندير لهم لانيلاسيون ديالهم كاملين من نهار فاش خلصت اول بريم حتى النهار فاش مات. صافي انا عندي لاني عندي كنحسب لياس في لاني ان، يعني من نهار فاش خلصنا اول بريم حتى العام اللي قبل خلصنا 10 ديال لي بريم. دونك في العام 11 دونك خصني ندخل حتى ديك البريم ديال العام 11 ندخلها. دونك كنجمع ديك 10 زائد واحد اللي 11 ديال لي بريم هي اللي كندير لهم ليديكسيون. سي بون. الا قلنا لو مونطون دان ليميت ريانتيغري، امتى كندير ريانتيغري؟ الا قال لك اصلا يعني الا كانت نون كونطابيليزي. الا كانت ديجا كونطابيليزي ما كندير ليها، دونك دخلت. سي بون. الا كان لانديمنيتي روسو نون كونطابيليزي يعني او بروفيت دو لا ديريجون كندير لها ريانتيغري. الا كانت ديجا كونطابيليزي ما كندير ليها والو، كندير غير لي سون دو بريم لي فيرسي.
ارى الا كان او بروفيت دو بيرسونيل دو لونتربريز. كما قلنا في لي بريم عاجيين، لي بريم فيرسي عاجيين دونك ما كاينينش، هما عاجيين ديدكتيف، ما بغاش نانوليهم ولا شي حاجه حيت عاجيين. و كان غيانتيغري المونطون دانديميتي فقط. هادشي الا كانت نون كونطابيليزي، الا كانت كونطابيليزي ما كندير والو. دونك دابا غنمشي لي طو دو لياس. دونك انا ملي كنحسب لا ريزولتا فيسكال ديالي، باش نحسب دابا لياس اللي غنخلص للدوله، دونك اش من بورسونتاج غنخلص انايا، اش من بورسونتاج غنخلص. دونك فهاد لي طو هادو هو يعني لو باغيم جديد ديال 2019 كيتسمى لو طو بروغريسيف دو لياس. علاش؟ حيت ولا يعني الريزولتا فيسكال فولو طو ناقص لا سوم اديتوير لا مونطون اديتوير. دونك كنشوف الريزولتا فيسكال ديالي فين جات نت، الريزولتا فيسكال نت. علاش نت؟ حيت غنشوفو باقي اش كتعني نت. دونك البروت ناقص الديفيزيت كتعني نت. دونك الريزولتا ديال اللي حسبت لا باز امبوزابل اللي حسبت فولو طو ناقص لا سوم اديتوير، كنشوف فين جا هنايا كندير فولو طو ناقص لا سوم اديتوير اللي مقابل ليه. غندير واحد ليكزومبل ديال ليستراسيون باش تفهموا. نفترض واحد الشركه حققت واحد الريزولتا فيسكال نت ديال 3 مليون درهم. دونك اشنا هو الياس اللي غتخلص هاد الشركه هادي؟ يعني جوج ديال الطرق ديال لي طرونش. الطريقه السهله بالنسبه للطرونش، يعني كل طرونش نحسب شحال فيه، يعني 3 المليون. دونك غنمشي للطرونش الاول فيه 300,000، الطرونش الثاني فيه 700,000، دونك 2 مليون ناقص 100 700,000، والطرونش الثاني اكثر من مليون. دونك اش غندير؟ غنحسب الطرونش الاول اللي هو 300,000 في 10%، غنحيدها، زائد الطرونش الثاني هو مليون ناقص 300 هي 700,000 فوا الطو، كنحيدو، زائد شحال بقى؟ كندير 300 زائد 700 هي مليون، شحال بقى 2 المليون. كندير 2 المليون فوا لو طرونش الثالث ولا بيان لوطو الثالث، كيعطينا في التوتال 752,500 اللي هي الياس اللي غنخلص. الطريقه السهله بهاد لوطو هذا، بلاص ما ندير بار طرونش هكا زائد هادي زائد كون طويله شويه، دونك نديرو الطريقه السهله ديال مونطون اديتوير. دونك كندير 3 مليون فين جات اكثر من مليون، دونك كندير 3 مليون فوا لوطو حيت اكثر من مليون، ناقص هاد السوم اديتوير 157,500 كتعطيني ديريكت 752,500. دونك هاد لو باغيم هذا كنستعملوه الا كانت لا سوسيتي يعني في الحاله العاديه، دونك امبوزابل يعني بلوطو نورمال العادي اللي هو هاد لو باغيم. ملي كتكون باغ اكزومبل بحال سوسيتي ديكسبورطاسيون ولا شي حاجه بحال هكا، دونك لوطو كيكون ديما 17 ونص. سي بون، خصنا نحسبوه ب 17 ونص كيما كان فيما جات الريزولتا فيسكال. سي بون، دونك خصني نخرج انا الريزولتا فيسكال اللي متعلقه بالاكسبورطاسيون، والريزولتا فيسكال اللي متعلقه باللوكال يعني الحاله العاديه. الا كانت الحاله العاديه كنشوف هاد لو باغيم هذا فين جا، الا كان ليكسبورطاسيون كنضرب في 17 ونص، واش 5 سنين واش اكزونيري واش ماشي اكزونيري اكسترا. سي بون، نطبقوا لو شون دابليكاسيون. دونك طابلو دو ديتيرميناسيون دو ريزولتا كيكون بحال هاد الشكل هذا. كندير هنا لي زيليمون ديالنا، ريزولتا كونطابل او بيان ريزولتا افون لامبو. الا كانت بينيفيسي، الا كانت بليس كندير هنا، الا كانت بيرت كنديرها كتسمى ديفيسيت. كنسبق لي برودوي ديالي كنتريتيهم، اللي غيكون هنا يكون هنا، اللي غيكون هنا يكون هنا. لي شارج تا هما بحال هكا كنتريتيهم، في الاخر كندير واحد التوتال، كنجمع لي غينديكاسيون بوحدهم، كنجمع لي ديدكسيون بوحدهم، كيعطينا واحد الريزولتا فيسكال بروت اللي هي اش توتال واحد ناقص توتال جوج، كيعطينا واحد توتال 3 اللي هو الريزولتا فيسكال بروت كنقص من الديفيسيت ديال العام اللي فات، او بيان يعني غنشرحو باقي الديفيسيت يعني في حدود 4 سنوات. كيعطيني واحد الريزولتا فيسكال نت اللي هي هاد 3 ناقص 4، كيعطيني ريزولتا فيسكال نت. الا كانت يعني بوزيتيف غتكون هنا، كانت نيجاتيف غتكون هنا. سي بون، دونك الا كانت بوزيتيف كنمشي للمرحله الثانيه اللي هي اش، كنحسب لياز ديالي غنخلص، كنحسب الكوتاسيون مينيمال، غنشوف هادشي من بعد. الا كانت نيجاتيف هنا فين كنحبس، كنقول الشركه ما عندهاش الحق تخلص لياس اونتر بارونتيز، حيت كنمشي للمرحله الثانيه كنحبس هنا في يعني في الكالكول ديال لياس، كنحبس هنا. كاينه واحد الحاجه اخرى كتسمى لي كوتاسيون مينيمال، غنشوفهم من بعد. دونك غندير واحد ليكزومبل بسيط ما فيه لا ديفيسيت لا والو، فيه لي تريتمون ديال الشارج لي برودوي. دونك une société est créée avec un capital social de 400,000 درهم totalement libéré au titre de l'exercice 2019 et réalisé un résultat comptable bien un résultat avant l'impôt bénéficiaire يعني plus 175,200.
L'analyse des comptes de la société permet de relever les éléments suivants. Donc, on a les produits en dirhams et en hors taxe. Donc, on a les chiffres d'affaires. On a les produits accessoires, donc on a la redevance brevet, location nulle, l'intérêt net d'un compte bloqué, dividendes, produits de cession, etc. On a les charges. Parmi les charges, on a les salaires des dirigeants qui détiennent 7,5% du capital, cadeaux publicitaires, distribution, on dit les cadeaux publicitaires et distribution 500 unités, 120 TDC, etc. On a les intérêts de compte courant des dirigeants créditeurs de 220 درهم rémunérés au taux de 6%, le taux autorisé في 2013 هو 4%. La taxe des services communaux de la ville des dirigeants 5600, pénalité pour déclaration tardive de la TVA 650, provision pour risque d'incendie 8300, provision sur créance du client تهامي en cessation sur paiement et du paiement زعما غلط الماك du paiement 16000 درهم dont de 20 000 dirhams aux œuvres sociales de la société, payer en espèces une facture relative des marchandises telles d'un TTC, achat de 2 ordinateurs 12000 dirhams, prime d'assurance vie conclue au profit de la société pour la tête de son dirigeant 10000 dirhams. Au cours de novembre 2019, la société perçut l'indemnité de 300 milliards suite au lycée des dirigeants. Les primes versées jusqu'à 2018 s'élèvent à 100,000 dirhams. عندي charge آخر l'amortissement d'une voiture de tourisme acquis le 1/4 2019 pour 280 000 dirhams. Le comptable a passé l'écriture suivante. Donc avec le montant 200 000 dirhams hors taxe, le comptable a passé l'écriture suivante. Donc عطانا واحد الدوسيون ديال 56,000 درهم. Frais de déplacement du directeur commercial de la société 12 000 dirhams hors taxe. قلنا في السؤال الأول déterminer le résultat fiscal. Ça veut dire أننا نديرو الطابلو ديتيرميناسيون دو résultat fiscal من بعد نحسبو الياس. دونك أنا ما درت لا ديفيسيت لا والو باش نفهمو مزيان التريتمون ديال الشارج. هادو اللي حيت هاد اللي درت هنايا هما اللي 98% 96% كيكونو ديما محطوطين. دونك نبداو بالسوليسيون ديالنا. نبداو السؤال الاول. دونك نبداو اولا بلا ريزولتا افون لامبو. عندي بوزيتيف دونك غنديرها هنايا في لا ريانتيغراسيون. غنمشي لي برودوي ديالي غندير لو شيفر دافير كيما قلنا امبوزابل 100% حيتاش ما فيهش هو اشكال. دونك غنسينيالي ما كندير والو. كنمشيو لغودوفونس بروفي كاين هو في لي برودوي اكسيسوار. سمحوا لي كاين هو في لي برودوي اكسيسوار كما قلنا لي برودوي اكسيسوار فين جات في لي برودوي ديكسبلوطاسيون دونك امبوزابل 100% دونك rien à signaler. Location nue جات في لي برودوي اكسيسوار حتى هي دونك امبوزابل rien à signaler. كنمشيو للانتيغي نيت دان كونت بلوكي امبوزابل. l'intérêt net d'un compte bloqué. دونك هنا امبوزابل الا كان المونطون بروت. اما الا كان نت دونك كنغيانتيغري انا واحد المونطون. اشنو هو هذا المونطون منين جا؟ دونك اش كندير النت ديالي 17300 غنقسم على واحد ناقص لوطو اللي هو 20%، واحد ناقص 20% على 7.8 الكل فوق 20% اللي هو ديال الغدو على السوكس كتعطيني 4325. كتسمى الكري دامبو. خصني غيانتيغريها باش نرجع هذا المونطون هذا يكون بروت. سي بون حيتاش ديجا تكونطابيليزي هذا المونطون هذا غنزيد عليه هذا باش يعطيني المونطون نورمال. ديفيدوند كما قلنا اباتمون 100% ما فيهش هو النقاش. اون فوا كنلقى الديفيدوند ولا برودوي دو بارتيسيباسيون كندير ليه ديديكسيون 100%. البرودوي دو سيسيون اليوم ما فيهش مشكل. لي برودوي نون كونط كما قلنا امبوزابل 100%. دونك غنمشي للسالير نمشيو للشارج دابا. قال لك سالير دو ديريجون qui détient 95% du capital. هاد السالير هذا ديريجون كيشد 95% من ديك الربينه ديال الكابيتال. سالير كبير. او نيفو ديال لي شارج او نيفو ديال لياس اللي هو ديريجون عقلو مزيان اللي هو ديريجون ما كتنطبق عليه ديك الفكره ديال لا ريمونيراسيون او بيان الطرافاي افيكتيف. هذا يعني يشد حتى كابيتال كامل يشد حتى السالير يكون طافي بالكابيتال ما كاينش مشكل. سي بون دونك ديديكتيف حيت هو ديريجون ديال الشركه.
عندنا لي كادو بوبليسيتير، شرينا 500 اونيتي 120 درهم لواحد. دونك نشوفو لا ليميت الاولى او الكونديسيون الاولى هي فايت 100 درهم تي تي سي l'unité. Donc automatiquement à réintégrer la totalité اللي هي 528. كنمشيو لانتيغي دو كونت كورون دي ديريجون كريتو بيان سي سي ا، كنرمزو ليها بسي سي ا. كنشوفو عندنا الشروط، خصو يكون الكابيتال توتالمون ليبري، خصو يكون الكابيتال كبر من السي سي ا من الكونت كورون، وخص لو طو اوتوريزي يكون كبر من لو طو ابليكي. دونك كنشوفو حنا التمرين ديالنا. دونك عندي الكابيتال توتالمون ليبري، الشرط الاول تحقق. كنمشي للشرط الثاني اللي هو خص الكابيتال يكون اكثر من الكونت، دونك الكابيتال كبر من الكونت. دونك كنمشي للشرط الثالث اللي هو خص لو طو اوتوريزي يكون كبر من لو طو ابليكي. في هذه الحاله لو طو ابليكي كبر من لو طو اوتوريزي، لو طو اوتوريزي هو 4%، لو طو ابليكي هو 6. دونك اش كندير لو طو ابليكي ناقص لو طو اوتوريزي، الفرق بيناتهم فوا لو كونت كورون داسوسيي. في 220000 كيعطينا 4400 ا ريانتيغري. كنمشيو لا taxe دي سيرفيس كومينو دو لا فيلا دو ديريجون اي نو بالي لاكتيفيتي دو سوسيتي. ملي كنلقاو لا taxe هنا سيرفيس كومينو هادي عاديه ديديكتيف، ولكن ملي كيقول لك لا فيلا دو ديريجون دونك خارجه من ليكسبلوطاسيون، خارجه ما عندها حتى علاقه مع ليكسبلوطاسيون ديال الشركه. دونك كندير لها اغيانتيغري، حيتاش لي زامبو اي تاكس قلنا كاع لي تاكس سون ديديكتيف الا تي في لياس كوتيزاسيون مينيمال. في هذه الحاله لا تاكس هي سيرفيس كومينال ديديكتيف، ولكن ملي مرتبطه بالفيلا ديال الديريجون ما داخلاش في لاكتيفيتي ديال الشركه. عندنا لي بيناليتي بور ديكلاراسيون تارديف دو لا تي في سي بون. قلنا البيناليتي كما كانت النوع ديالها اغيانتيغري. هادو قال لك بيناليتي و بور ديكلاراسيون تارديف دو لا تي في، اصلا تي في حتى هي نون ديديكتيف، بيناليتي نون ديديكتيف دونك اغيانتيغري. provision pour risque d'incendie non déductible car il est un risque éventuel. donc ملي كندير البروفيزيون بور ريسك دانسوندي هادي اش كيقول القانون؟ كيقول لك القانون تجي الشركه راه كدير البريم، كدير لاسيورونس دانسوندي، ماشي البروفيزيون بور ريسك دانسوندي. راه كاين التامين على الحريق، ولكن ما كاينش بروفيزيون بور ريسك دانسوندي حيتاش واحد الريسك ايفونتويل. سي بون. دونك داكشي اش كنديرو كنديرو لاسيورونس دانسوندي ماشي البروفيزيون. دونك اغيانتيغ. كنمشي لي بروفيزيون بور كريونس دو كليون تاعي اون سيتاسيون دو بيمون. دونك غنشوفو واش احترم دوك الشروط اللي قلنا، يعني واش البروفيزيون بريسيزي و غتكون لانديفيدواليزي. دونك غنشوفو البروفيزيون يعني بريسيزي اللي هو بروفيزيون سور كريونس سور اون سيتاسيون دو بيمون. نشوفو الشرط الثاني هو لانديفيدواليزاسيون اللي هو اش كليون تاعي دونك ديديكتيبل. Dans de 20 000 dirhams aux œuvres sociales de la société. كما قلنا œuvres sociales de la société عندنا واحد لا ليميت ديال 2/1000 من الشيفر دافير. دونك اش كندير الشيفر دافير في 2/1000 كيعطيني 12950. كنقارنها مع هاد لو دون، ملي لو دون فايت هاد لا ليميت دونك الفرق بيناتهم كيكون اغيانتيغري. payer en espèces une facture relative des marchandises. دونك الريغلومون هنا اون اسبيس قلنا لا ليميت هي يعني بار فاكتور بار فورنيسور. دونك هنا فاكتور وحده، دونك لا ليميت هي 5000 درهم تي تي سي او بيان 4166 اون طاكس. في هذه الحاله عندي الريغلومون يعني اون اسبيس او بيان تي تي سي زعما. دونك كندير 6000 الريغلومون ناقص لا ليميت كيعطيني 1000 اغيانتيغ. achat de 2 ordinateurs. ملي كنلقى achat de 2 ordinateurs نون ديديكتيبل، علاش؟ حيتاش كنهضر على اش جاب لي موبيليزاسيون لي شارج. اورديناتور كاين في كلاس 2، اش جاب لكلاس 2 لكلاس 6 دونك ديريكتومون نون ديديكتيف. دونك اغيانتيغري 12000. كنمشيو دابا للبريم داسيغونس دي. هاد البريم داسيغونس دي كونكلو او بروفيت دو لا سوسيتي سور لا تيت دو سون ديريجون. كما قلنا في الشروط ديال لا ديديكتيبيليتي ديال هاد البريم داسيغونس في، ملي كتكون او بروفي دو لا ديريجون اغيانتيغري البريم. ها هي دوزناها البريم انويل، ها هي غيانتيغريناها. كنمشي دابا لو كا دو ديسي. au cours de novembre 2019 la société perçut l'indemnité de 300 000 dirhams non comptabilisée suite au décès de dirigeant.
حتى لهنا نقطة حبس. دونك اش غندير؟ كما قلنا ملي كان الشركة كتلقى واحد لانديميتي، واحد التعويض على ديك الوفاة ديال داك الشخص، داك الديريجون. دونك اوتوماتيكمون ملي ما كتكونطابيليزاش داك لانديميتي، اوتوماتيكمون خصني ندخلها في لا ريانديكاسيون، خصني نزيدها بحال شكل ديال لي برودوي، كنزيدها بحال البرودوي. سي بون كتغيانتيغا. غاد غنشوف شحال من بريم فيرسيت ليه من نهار فاش الشركه سنات الكونطرا ديال لي بريم او بيان مع لاسيورونس. دونك لي بريم فيرسي جوسكا 2018 حتى العام اللي فات، حنا في 2019، حتى العام اللي فات 120,000 درهم. دونك اش غندير؟ كندير 120,000 درهم زائد حتى ديك البري ديال هاد العام هذا حتى هي كتدخل اللي هي 130، كندير ليها ديديكسيون. سي بون. دونك نمشيو لامورتيسمون ديال اون فواتور دو توريزم. كما قلنا في لامورتيسمون ديال اون فواتور دو توريزم عندنا واحد لا ليميت، واحد البلافون ديال لا فالور دوريجين 300,000 درهم دي تي سي، و دوتاسيون انويل ما تفوت 60,000 درهم. دونك انا هاد الفواتور دوريجين شريتها ب 400,000 درهم دي تي سي، وشريتها في لو 1/4 2019. دونك الكونطابل دوز واحد ليكريتور ديال 400,000 و 20% عطاتنا واحد 56,000 ولا معرفت شحال في التمرين. دونك خصنا نديرو غي كالكولي ديال الحساب. دونك اش غندير؟ كنحسب الدوتاسيون الحقيقيه، كندير 400,000 ديال تي تي سي، 400,000 فوا 11 تي تي سي، حيت هاد الفواتور ما عندناش الحق نصرف على التي في، كتشري تي تي سي فوا لوطو 20% فوا 12. علاش؟ حيت شرا في لو 1/4 2019. سي بون. كنشوفو شحال بقى من هاد الشرط حتى الانفونتير شحال او التعداد ديال الشهره، كتعطيني 60,000 درهم. كنجي كنقارن مع لا ليميت ديالي اللي هي لا فالور دوريجين 300,000 تي سي، او دوتاسيون انيوال ستكون 60,000. دونك اش غندير انا؟ كندير ديك المونطون داك 60,000 ناقص لا ليميت الجديده. شنو هي لا ليميت الجديده؟ اللي هي 300,000 فوا 20% اللي هي 60,000 فوا 9 على 12، حيت عندنا 9 شهور حتى نطبقو فيها 3 شهور. سي بون. دونك عطينا واحد المونطون، هادي ناقص هاديك عطينا 15,000 اغيانتيك. كنمشي لي فخي دو ديبلاسمون دو ديريكتور كوميرسيال دو لا سوسيتي 12,000 درهم اور تاكس. ملي تكونطابيزات اور تاكس قلنا لي كونديسيون لي فخي دو ديبلاسمون، فخي دو ميسيون، فخي دو ريسيبسيون خصهم يكونوا كونطابيزي اون تي تي سي. علاش؟ حيت هما ما عندناش لو دروا دو ريكوبيري لا تي في، كيتكونطابيزاو تي تي سي. ملي هنا تكونطابيزاو يعني اور تاكس، خصني نقص تي في حتى هي. ملي انا في الاول في او نيفو ديال لا كونطابيليتي نقصت 12,000 لي شهر، ايوا خصني نقص انا حتى نقص 14,400 ماشي 12,000. سي بون. خصني نقص تي تي سي ديالو ماشي 12,000 بوحدها. دونك خصني نعاود نقص تي في هنا في او نيفو ديال الياس. دونك الكونديسيون دو ديكتيبيليتي كونطابيزي اون تي تي سي، دونك ديديوغ لا تي في اللي هي 12,000 و 20% فوا هي 2400. دونك ملي كنكملو يعني لي ريانتيغراسيون ديالنا و لي ديديكسيون ديالنا، كندير واحد الطوطال، كنجمع لي ريانتيغراسيون كاملين، كنجمع لي ديديكسيون كاملين، دونك عطاني 583,575 في لي ريانتيغراسيون، و عطاني 162,400 في لي ديديكسيون. دونك اش كندير ريانتيغراسيون ناقص ديديكسيون كيعطينا 421,175 هي الريزلتا فيسكال نيت. في هذه الحاله خصني ندير هنا بروت ناقص ديفيسيت يعطيني نيت. في هذه الحاله ما كاين لا ديفيسيت لا والو، كندير الريزلتا فيسكال نيت هي نيت. دونك نمشي نحسب دابا الياس ديالي. دونك كما قلنا الياس هي الريزلتا فيسكال نيت فوا لو طو دو الياس الكل ناقص لا سوم ا تجبير. دونك كنشوف هذا 121,175 فين جات. دونك جات بين 300,000 حتى المليون. دونك لو طو هو 17.5. دونك كندير 421,175 فوا لو طو 17.5 الكل ناقص 22,500. دونك الياس اتيكال 51,235 درهم. دونك هذه اللي خصنا نخلص، ولكن قبل ما نخلص كما قلت لكم خصني امبوتي داك الكريدي دامبو، خصني نحيدو اللي هو داك الغوتوني على السوق ديال لي زانتيري نيت سور كونط بلوكي. دونك اللي هي حسبتها قبل اللي هي 4,325. دونك اش كندير؟ كندير الياس اللي خصني نخلص ناقص داك لامبوتاسيون بيان الكريدي دامبو كيعطيني 46,880 هي اللي غادي نخلص. سي بون. غنشوفو من بعد لا فيديو اللي جاي ان شاء الله غندوز مع الديفيسيت، غنديرو كيفاش غنديرو الديفيسيت،
وغنشوفوا لا ليكيداسيون ديال ليس، يعني كيفاش كتخلص نياس. سي بون، واش كتخلص مره واحده، واش كتخلص جوج مرات، 4 المرات في العام، اكسيتيرا. وغنشوفوا واحد الحاجه اخرى، واحد الديفينيسيون اخر، ولا واحد الموكلي اخر اللي هو لي كوتيزاسيون مينيمال اللي تابعين حتى هما لياس. دونك كنحسب لياس، حيتاش ما كنحبسش هنايا. ملي كنحسب انا لياس ما كنحبسش هنا، دونك كنحسب هادي وكنخليها كتسمى لياس تيوري. عاد كنمشي كنحسب لي كوتيزاسيون مينيمال ديالي، كنقارن بين المشكل اللي كبيره هي اللي كنخلص. سي بون، هادشي كامل غنشوفو في لا ليكيداسيون ديال لياس. السلام عليكم.